مرحبا أعزائي المتابعين والمشاهدين على السوشيال ميديا. اليوم احنا من سيت التصوير راح نسوي لعبة أني وأميمة. اللعبة انه هي أني راح أقول لها مثل شعبي، بس ما راح أقوله النطقة، راح أمثل لها مثل شعبي معروف عدة أمثال وهي لازم تحزر، وبالمقابل هي همين راح تمثل لي أمثال شعبية بدون كلام وأني لازم أحزر المثل. أميمة، المثل الأول يقول يلا. قلت صعبة. يلا سوي. المثل الأول يقول شنو هاي؟ okay لحظة، زلزال. عيديها زلزال. يلا. امسح؟ لا. قاع عوجه؟ بس قبلها شنو؟ اي شنو المثل شو يقول؟ ايش سوي؟ شنو اول شيء؟ الله متعمدة. تريدني كل ساعة اسوي لها هيك. لا يلا شنو؟ اي اللي ما يرقص يقول القاع عوجه. عافية، ما يعرف يرقص يقول القاع عوجه. برافو أميمة، شكرا. يلا دورك. أنا قاعدة. ده يمشي يمشي ويسبح. أوكي. هاي رقصة هاي ما هاي بدي يرقصون. بعد شنو؟ يمشي. أنا ما أعرف، يلا فدا أسوي هالحركة، ما أعرف أسبح. يمشي شهر، يمشي شهر. اي اي ها، امشي شهر ولا تعبر نهار. اي ليش رويده يا معوده؟ ليش رويده؟ هاي شلون؟ ماء. عيدي عيدي عيدي. طول. ايه طول طول. النخلة، العقل. ايه ها، طول طول النخلة، والعقل والعقل عقل الصخلة. ما عافية. لا لا لحظة. okay، هو بشكل عام يعني الزواج الأول، الأول بعد الأول. اي بعد بعد الزواج الأول. اي ما براحة. الزواج ريحته، ريحة البصل. الزواج ريحته ريحة البصل. الزواج لا، أنا نسيت شغلة، لحظة. نسيت كلمة. لحظة. الزواج الأول. أولا. أولا. ها أولا. أي. الزواج أولا. عسل. نحلة عسل. اي. اي الزواج أوله عسل وآخرته بصل. اي. اي ها هي. عافية. okay. هذا كل السهل أميمة. اي. ارجع. مايكل جاكسون. مايكل جاكسون. ارجع لي ورا؟ لا. امشي لي ورا. من هنا هو جاي. ها تعال. تعال تعال لي قدام. هيك رايح، هيك جاي. ها؟ هيك رايح. جاي جاي. رايح وجاي. جاي، لا بس جاي. اي جاي، okay. او اجى. اجى. يتكحل بعينه. الجاي يتكحل بعينه. الجاي يتكحل بعينه. نايم؟ ايه؟ قولي. ايه اجى؟ okay. يتكحلها، كحلها. قام عماها، عماها. نعم. اجى يكحلها عماها، okay. جاي كحلها عماها. اجى يكحلها عماها، okay. هاي كلش صعبة. لا. والله انا ما اعرف شو اسوي. بضم الورقة راح اشوف. أنا ما أعرف. إيه، مو أنا يعني. أي. أي واحد. أي واحد ما يعرف. إيه. ما أعرف. أنظف، أطبل. أنا ما أعرف. أني ما أعرف. اللي بعده. إيه. أني ما أعرف، مو؟ أنا ما أعرف؟ إيه. أنا ما أعرف آكل. أنا ما أعرف. والله صعبة. إيه. تدابيره. الحنطة شنو؟ تدابيره؟ غير؟ حنطة. إيه، هاي حنطة تاكل شعيرة. حيل صعب، اللي ما يعرف تدابيره حنطته تاكل شعيرة. إيه. صح، صعب والله. إي والله، شنو؟ أنا ما يتمثل. الوجه. كبر؟ لا. عرض؟ طول؟ لا. وجهي؟ وبالقفص اللاي خسرتي، متعادلين. شلون حسمتها؟ حتى نتعادل بالاخير. بس لا، بس حلو مالتك التعبير. اي بالوجه مراية، هاي المراية، وبالقفص اللايه. انت شو نسوي؟ هسه والله كل شيء ما نسوي. مشاهدينا وصلنا لنهاية هذه الفقرة وكنا متعادلين اني واميمه بيها، وما اعرف اذا اكو فقرات ثانية اقول لكم انتظرونا بيها. وهاي الاخيرة، مع السلامة. مع السلامة.